السلام عليكم. وعليكم السلام. شو بك؟ ما في شيء. يزن؟ ايوه بلشنا بقى، يزن وبطيخ، قلنا لك ما في شيء. يا سكران؟ حاجة تهرب مني؟ حاجة شو؟ حاجة تهرب مني. أنا عم بهرب مني؟ ليش شو عامل لحتى أهرب منك؟ ما هي المشكلة إنك ما عم تعمل شيء لا مشاني ولا مشان ابنك. تاركنا عم نعد أيام وتحسبهم علينا عيشة، حرام عليك. لك أنا هيك؟ يا بني آدمي، يا بني آدمي، أنا اشتغلت زبال، بتعرفي شو يعني زبال؟ لك رهنت حالي للي بيسوى واللي ما بيسوى لحتى عيشك انت ومجد، ولك صرت ممسحة بإيدين كل الناس حتى ما حيشكل لحدا غريب. أنا ما عم بحكي على شغلك، الله يعطيك العافية ويحمل معك. أنا عم بحكي على واجباتك الثانية. واجباتي الثانية؟ واجبات شو بقى؟ لك أنا مرتك. على عيني وراسي مرتي، بس أنا كمان بني آدم، برجع تعبان من الشغل ومن حقي إني نام وارتاح. وحقي عليك؟ لك نادين، ولك حسي فيي شبك. شو رأيك نجي نحس ببعض؟ شو رأيك نحس ببعض أنا وياك؟ أنت تقلي شو اللي ناقصك، أنا بقول لك شو اللي ناقصني، ومنكمله لبعضنا. أنا مو ناقصني شيء منه. بس أنا ناقصني كل شيء، ناقصني لهفتك علي، ناقصني شوفك عم تمسك ابنك تحاكيه، صار لك شهر ما قربت عليه، ناقصني فرحتك بالشغلات البسيطة اللي كنا نساويها سوا، ناقصني دفى ايديك وعودك لإلي انه بكرة أحلى، دعوة رضا منك بآخر الليل تنسيني كل وحشتي بغيابك، كل هدول ناقصيني. يزن، يمكن أنا غلطت وقت قلت لك حاج تهرب مني، يمكن كان لازم أقول لك حاج تضيع مني. كرمال الله، كرمال الله ترك شغلك عند هي المخلوقة، كرمال الله. بدك يعني نفتح تمنا هيك للهوا؟ أنا مستعدة أشتغل لفاية ببيوت العالم. خلصي ولك! قسما برب الكعبة إذا لسه بترجعي بتعيدي هذا الكلام قدامي لأضربك كف عبي تمك دم. تعملي شيء؟ فيني اقعد؟ تفضلي. أنا آسفة ضايقتكم اليوم. لا الله يسامحك يا لين، أنت مثل خيتي. يمكن أنت هيك تعبانة ومضغوطة، جا بالك تفضفضي وارتحتي لها لأمل. ما صار شي، عادي. أنا لسه في شي لازم طالعه، لأن إذا ضليت حاصرته بقلبي يمكن ما يطلع علي الضوء. قولي ما أسمعك، شو صاير؟ يا الله شقد في ظلم بهالدنيا. قليل شقد بكت خطيتها. ليكي بكره بس خلصتوا جامعة بدك تمر لعندي على المكتب على الجمعية، ماشي؟ بدي أمن لها شغل وخلصها من عيشة القرف اللي عايشتها. يا الله يوفقك، الله يخلي لي اياك سعادة كرمال كل مسكينة مثلها. خلص ولا يهمك، لك هي مو رفيقتك. خلص والله العظيم بخليها تمشي على الريش، بس كرمال هيك هالضحكة الحلوة. كيفني معك؟ والله أمين. طيب.